السلام عليكم، نتمنى تكونوا كاملكم في صحة جيدة وانتم كتشوفوا الحلقة ديال اليوم ان شاء الله غادي نصاوبوا اروع طورطة الكيكة العجيبة بمذاق اكثر من رائع بكريمة البرتقال. كريمة اللي زوينة بزاف، كتجي كريمية ولذيذة ومنعشة في هذا الصهد. اذا كنتوا اول مره كتشاهدوا القناه مرحبا بكم، ما تنساوش تشتركوا فيها ذلك بالضغط على الزر الاحمر صابوني وتفعلوا زر الجرس باش دائما توصلوا بجديد الوصفات. ندوزو مباشره المقادير وطريقه التحضير باش ما نطولش عليكم. في المقادير ديال الكيك غادي نحتاجو بيضه واحده من حجم كبير، كاس مع مرش ديال السكر، نص كاس ديال الزيت، شويه ديال الفاني. ممكن تعوض هاد بودره الفاني بالفاني ساشي ديال الفاني ولا الكريمه ديال الفاني دوك لي غوم، شويه ديال القشور ديال الليمون والبرتقال، معلقه كبيره ديال الخل، وغادي نحتاجو جوج ديال الخمارات حمرين، ما يعادل 16 غرام من بيكين باودر، وغادي نحتاجو الدقيق على حسب الخليط. ندوزو مباشره لتحضير الوصفه. غادي ناخذ واحد لوبول غادي نديرو فيه البيضه زائد قشور ديال البرتقال ورشيشه ديال الملحه ضروريه، دابا غادي نضيفو واحد كاس ديال البرتقال اللي هو المكون الرئيسي لهاد الوصفه باش كتجينا منعشه وحتى الكيكه كتجينا خفيفه ومهويه. غنخليوه على جنب وغادي نكملو. غناخذ السكر نضيفو وغادي نبدا كنحرك ونضيف باقي المكونات ونخليو النواشف حتى الاخير. ضفت كاس الا ربع ديال الزيت وغنضيفو دابا كاس ديال البرتقال وغادي نستمروا في التحريك. غادي نزيدو نسمو بمعلقه صغيره ديال الفاني بودره، وغادي نبداو كنزيدو في الدقيق والبيكين باودر حتى كنحصلوا على العجين ديال الكيك اللي يكون ما ثقيلش بزاف وما خفيفش. في المرحله الاخيره غادي نضيفو ديك معلقه كبيره ديال الخل وغادي نخلطوها مزيان مع الخليط. غنكونوا داهنين المول بالزبده ونكونوا مخليين الفران كيسخن على درجه حراره 180 ونطلقوا الفرفاره الا عندكم في الفران نطلقوها خدموها. غنطيبوا الطياب ديال الكيكه العادي جدا، غنشعلوا عليها في الاول من الاسفل حتى كطيب وتبدا تنفخ لينا وكتبدا الطيب. عاد ديك الساعه نشعلوا عليها من الفوق حتى كتحمر شويه ومن بعد نخرجوها. انا خدمت بهذا المول العجيب، تقدروا تخدموا باي مول كان عندكم. نكبوا دابا الكيك ديالنا ونخليوه يطيب على درجه حراره 180. الكيك ملي كيدوز نص ساعه ديال الطيب وكنحس به طاب مزيان وتنفخ، غادي نحل الفران وغادي نقلبو بواحد العود ديال الشواء ونشوف الا خرج العود ناشف صافي راه طابت نقدروا نخرجوها. وإلا لقيتو العود مازال فيه شويه ديال الخليط راه تقدروا تنقصوا الفران
شي شويه وخليوها مازال طيب، راه دغيا غادي تشد فراسها، وديك الساعه من بعد خرجوها. من بعد ما كنخرجها غادي نقلبها في هاد اللوحه الخشبيه وغنخليها على جنب حتى كتبرد مزيان، وندوزو باش نصاوبو الكريمه. المقادير ديال الكريمه: غادي نحتاجو 3 ديال الكيسان ديال البرتقال او نص، 3 ونص د الكيسان، واحد فلون ديال شينويه عادي، غادي نحتاجو قشور ديال الليمون، السكر على حسب الذوق، وغنحتاجو في الاخير 3 ديال المعالق كبار ما يكونوش عامرين بزاف ديال النشا. نحضروا دابا الكريمه. غادي ناخذ واحد الكاسرول، غادي ندير فيها 3 ديال الكيسان او نص ديال البرتقال، قشور ديال البرتقال زائد فلون اللي كيدار في نصف لتر. غادي نزيدو دابا 3 ديال المعالق كبار ما يكونوش عامرين بزاف ديال النشا مايزينا، ملي كنذوبوا جميع المكونات على البارد غادي نديوهم على نار متوسطه مع التحريك المستمر حتى كيعقد لنا الخليط وكيتماسك. ملي كيوصل درجه الغليان نطفيو عليه ونحيدوه من على النار. مباشره من بعد ما تقاد ليا الكريمه غادي نضيفها في المول اللي غادي نكون دهنته بشويه ديال الزيت، باش ملي كنبغيو نقلبوا الكيك ديالنا دغيا كيتقلب لينا. غادي نضيفوا الكريمه مباشره وهي سخونه، وغادي نحطو من فوقها الكيك، وغادي نثبتوه. وغادي ملي نحطو الكيك غنحاولوا نضغطوا عليه شي شويه باش كيدخل في الجوانب، وديك الكريمه كتطلع لنا حتى هي في الجوانب ديال الكيك، وكيجي الكيك كله مغطي بالكريم. كنضغط عليها غير بشويه باش ما كنوصلوش للقاع، وصافي كنكونوا سالينا. غنخليوها دابا في الكوزينه حتى كتبرد وتنخفض الحراره ديالها، عاد من بعد ندخلوها للثلاجه واحد المده حتى كتبرد مزيان وكتماسك لينا ديك الكريمه وكتبرد لنا الكيكه كلها. من بعد ما كتبرد غادي نحل دوك الجنيبات بيدي، كيشتو راه كنجر شي شويه باش ملي كنبغيو نقلبوها دغيا كتقلب لنا في الطبسيل. وصافي غادي نقلبوها دابا، غادي نبقى كنخبط فيها حتى كتهبط، وغادي نزينوها باش ما بغينا. من بعد غادي نزينها بشويه ديال الورد وشويه ديال العقيق وقطع ديال البرتقال. المهم التزيين كيبقى على حسب الاختيار، تقدروا تزينوا باي حاجه كانت متوفره عندكم في البيت. وبهكا غنكون وصلنا لنهايه الفيديو. نتمنى الحلقه والوصفه ديال اليوم تنال الاعجاب ديالكم. الا عجبتكم خليو لي اكبر عدد ديال لي لايك وبارطاجيو الفيديو مع الاصدقاء والاحباب في مواقع التواصل الاجتماعي اللي كيتعم الفائده. وإلا كنتو مازال ما مشتركينش في القناه نتمنى تشتركوا فيها باش يوصلكم جديد الوصفات. شكرا لكم وشكرا على المتابعه، والى اللقاء الى وصفه وحلقه جديده ان شاء الله. بسلام عليكم.